السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اهلا بيكم في قناه مطبخ مستر شيف في حلقه جديده ويوم جديد. لو انت اول مره تشوف القناه متنسيش تشتركي في القناه، يا ريت نهتم باللايك ده عشان بينشر فيديوهات ومحتاجه رايكم في الفيديوهات اللي فاتت. النهارده بقى عندنا اكله حلوه جدا، كبده. هنعمل النهارده وصفه الكبده الاسكندراني اللي على اصولها زي بتاعه العربيات واحسن كمان. اقول لكم السر بتاعها ايه. نبتدي الوصفه على طول. هنا عندي الكبده مقطعاها، بس انتوا شايفين كده شرايح رفيعه خالص اهي، شايفينها عامله ازاي اهي. تمام، دي كيلو بالظبط كده. وعندي هنا الفلفل، بس انا مش هقطعه زي ما بيتقطع شرايح، لا انا فرمته كسرته بس في المفرمه علشان ما ينزلش معايا ميه. تمام كده. هقول لكم بقى ايه الخطوات بتاعه الكبده زي بتاعه العربيات وتطلع احسن. انا حطينا كده اهوت الفلفل حراق مفروم او مكسراه عشان ما ينزلش معايا ميه فيه. تمام كده. وعندي هنا ليمونتين، هنحط بردك ليمونتين عليه. الوصفه دي حلوه قوي، في نفس الوقت تطلع نفس الطعم ونفس الريحه بتاعت الكبده بتاعت الشارع بالظبط. يبقى انا هحط هنا كده فلفل حراق مفروم مش مقطعاه صحيح زي ما شايفين كده، ومش هنحطه مع السوا، لا انا ده كله هتدبله مع بعض كده وبعد كده نحطه على طول على البوتاجاز. الليمون اهم حاجه، بيدي المزازه بتاعت الكبده، ولازم الكبده تبقى رفيعه مقطعها شرايح مش مكعبات صغيره. تمام كده. البهارات بقى بتاعتنا، قبل ما نحط البهارات هنحط الزيت. مش هنحط الزيت في الطاسه او في الحله اللي احنا هنستخدمها، هنحطها عليها بالطريقه دي كده. تمام. التوابل بتاعتنا هنحط ملح، كل حاجه هنحطها وهي لسه في التتبيله بتاعتها. هنحط ملح وهنحط كزبره، رشه كزبره، وكمان رشه فلفل اسمر، وكمان رشه كمون. يعني كل التوابل وكل حاجه اللي احنا كنا نحطها على البوتاجاز وهي بتستوي لا هتتحط وهي كده اهوت. هنزود بس الكمون عشان يدي الطعم بتاعها، والكزبره بتدي طعم احلى. وهنا كمان هنحط رشه من الشطه، عايز تستغني من عن الشطه الغيها خالص بدل ما احنا حاطين فلفل، بس انا ايه حطيت شويه. تمام. التوم لو انت عندك لسه التوم مش فرماه حطيه زي ما هو في التتبيله، لكن انا عندي التوم مفروم فانا هحط معلقه كبيره كده من التوم مفروم. هندبل ده كله كده مع بعضه بالطريقه اللي انتم شايفين كده. الكبده دي يا جماعه الوصفه دي يعني اصلها كده بالظبط الكبده الاسكندراني زي بتاعت المحلات وبتاعت بتاعت العربيات كمان. هنسيبها شويه 5 دقايق بالظبط في التتبيله، وبعد كده نرجع عليه بعض تاني هنشوف هنسوي الكبده الجميله دي ازاي. جبنا خلاص الطاسه اللي احنا هنستخدمها، زي ما انتم شايفين هي ناشفه خالص لان انا حاطه كل حاجه في الكبده بتاعتي. كده لكن بقى هنحط الاول الكبده وبعد كده نحط التوابل، لا ده كله كده مع بعضه يطلع زي بتاع بره بالظبط، مش بتاع التتبيله تانيه من بره. بالطريقه دي كده اهو زي ما انتم شايفين كده اهو. اهم حاجه النار تبقى عاليه قوي عشان مش عايزه الكبده تنزل منها الميه بتاعتها. كده تمام معايا كده قوي. الوصفه سهله وبسيطه جدا وسندوتشاتها هتبقى تحفه. كمان هعمل معاها شويه طحينه، اوريكم كمان الطحينه بتاعت المحلات احسن ما تعمليها كمان على اصولها. يبقى احنا كده النهارده عاملين ده ايه سندوتشات كبده اسكندراني ومعاها ايه طحينه. هنسيبها كده على النار، بس اهم حاجه تكون النار عاليه زي ما انتم شايفين كده، ونرجع لبعض تاني اهو زي ما انتم شايفين. بصوا ابتدت تدي لون خلاص اهي، شوحت خالص اهي شايفين، ما نزلتش نقطه ميه الا بس حاجات بسيطه اللي هي الرواسب العاديه اهي. الاول بقى لو كنا حطيناها، انا فعلا برده كنت بستخدمها كده، بحط الاول الكبده عادي وبعد كده احط عليها التوابل والزيت والكلام ده، الاقي فيها ميه نزلت فيها كتير جدا فبتبقى طعمها غير طبيعي. فبص الوصفه دي جميله جدا جدا، يا رب الوصفه النهارده تعجبكم. ما تنسوش يا جماعه تدعموا القناه، دعمكم ده يفيدني كتير جدا جدا جدا. هسيبها بقى شويه كده تتشوح، بعد كده نرجع لبعض تاني نشوف الكبده اللذيذه دي تبقى عامله ازاي. زي ما شايفين كده خلاص الكبده بتاعتنا خلصت خالص اهي، شايفينها حاجه جميله جدا وتحفه. يلا بقى نروح نعمل طحينه عشان كده النهارده كده الوصفه بتاعتنا خلاص خلصت. نعمل طحينه، نعمل بقى الطحينه. هقول لكم بقى الطحينه زي بتاعت المطاعم ان شاء الله تطلع معاكم مظبوطه. انا جايبه هنا الطحينه اهي، هنحط معلقه واحده بس طحينه. تمام. وهنحط كمان رشه كمون، رشه صغيره مش كتير عشان الكمون لما بيزيد الطحينه بتمرر. رشه صغننه خالص اهي. تمام. ورشه ملح تطلع معاكي مظبوطه، ولا تقيله ولا خفيفه، مظبوطه 100%.
ورشه ملح بسيطه خالص برضك اهي، وفصي توم صغنن. ما عندكيش توم يبقى استخدمي التوم البودر بس كده. وكمان شويه خل بساط خالص مش كتير، وهنقلب بعدها بالظبط كده اهوت. اول ما نقلب ونلاقيها لسه بتدخل معانا هنزود عليها شويه ميه سخنه اهي، شايفينها؟ مجرد ان احنا بنقلبها زي ما شايفين كده بتتقل، راح جايبه شويه ميه سخنه وحطيناها، نحطها على الايه، على الطحينه، تطلع معانا مظبوطه. اهم حاجه ما نزودش في الميه علشان خاطر ما تخفش قوي معايا بالطريقه دي اهي، تطلع زي بتاعت المطعم بالظبط. ونحطها كده على الكبده بقى وتبقى ايه، حاجه بقى بجد تحفه، بمعنى كلمه تحفه اهي. هبتدي تتقل تاني، لو لقيتها تقلت تاني معايا اقوم هزودها ايه، شويه ميه تاني سخنه اهي. اهم حاجه ما نزودش في الكمون ولا نزود في الخل، والليمون مش كتير. لو حطينا ليمون بدل الخل مفيش مشكله، اي حاجه من دي الليمون اي حاجه حمضيه اهي. نزودها شويه ميه كمان، بس اهم حاجه ما نزودش مره واحده عشان ما تخفش مننا، عشان لو خفت مننا هنضطر ان احنا نحط طحينه تاني. سهله وبسيطه خالص النهارده، الوصفه النهارده سهله جدا. ان شاء الله يا رب الفيديو يعجبكم. بصوا يا جماعه، بصوا القوام بتاعها كده حلو بالنسبه لي، القوام اللي انا محتاجاه. نعمل بقى سندوتشات ونرجع لبعض تاني. كده يا جماعه اهوت الوصفه بتاعتنا بتاعت الكبده الاسكندراني اهي، زي ما شايفين كده، والطحينه اهي شايفين كده اهو، حاجه كده تحفه تحفه بجد. ولا تفكري انك انت تاكلي كبده تاني من الشارع او العربيات. كده النهارده الفيديو بتاعنا خلص، متنسوش تشتركوا في القناه وتعملوا لايك للفيديو، واستنونا الفيديو الجاي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.